عزيز اخنوش بملخص 50% من دعم البوطه شادها في يديه. الشركات، ماشي شركه، شركات ديال الاكسجين شادها هو مع المصحات، هو اللي كيطلع هو اللي كينزل. المحروقات شادها كلها من هذه 14، هذه 16 سنة ونص. les hydrocarbures كلهم ولا سيما l'essence، ياك ولا؟ هادشي كتعرفوه، هذه 16 عام ونص. الفلاحة كان شادها، والمياه والغابات والاكسجين والصيد البحري. والصيد البحري حتى هو، هو اللي كيعطي الكوطات ديالو. من هذه عاش فيها 14 عام ودار الكوطات فيهم اللي عطى اللي بغى، بحال الاكسجين هو اللي تيعطي اللي بغى، بحال المحروقات بشكل عام، بحال الاكسجين، وبحال مقاوله ديال البناء ومقاولات اخرين اقوى وغيرهم وغيرهم. هو شاد كل شيء. شكون اللي اصلا تيخصو؟ ملي تنكونوا في ديمقراطية ما عندناش المميعين المشريين اللي كي يخبعوا غريبا نهار الافتتاح ديال الجلسات ديال البرلمان. هادشي شفتيه وكتعرفوه. هذوك تبارك الله داك الاميين اللي عندنا في البرلمان، واحد الاغلبيه، الاخرين كان ما كنهضروش عليهم. شكون اللي هادي يراقبوه؟ البرلمان في الدستور، ياك؟ البرلمان مشري، فيه ثلاث كتلة مستحوذه على كل شيء. شكون هادي يراقبوه؟ مجلس المنافسة والهيئة العليا ديال الحسابات، la Cour des comptes. راهم جراو على جطو، هادشي كتعرفوه. هذيك السيدة اللي جات كانت كفأة، ما عندي لاش نقول سميتها دابا، ما دايرة والو، تغلب عليها الامر من جميع الجهات، السلطوي ومالي وغيره. زينب. هادو اللي يراقبوه البرلمان. شكون هو البرلمان؟ هو. شكون هي الحكومه؟ هو عزيز اخنوش. شكون هو المنافسات؟ اللي داير عليه ملف كاع 18 مليار درهم شحال هادي، وخصو يتحاكم كاع عليه ويرجع الفلوس على الاقل. مشى، هو اللي حاكمه. ايوا شكون بقى؟ النقابات شاريهم كلهم، بقاوش كيهضروا، ça n'existe même plus النقابة عندنا في المغرب، مشريين بياعين. ايوا شكون هادي حاسب اخنوش؟ شكون يراقبو؟ كل شيء شادو. اكاد اقول شاد المغرب كله بالحكم ديالو، بالتحكم ديالو، بالحكمة ديالو، بالتجارة ديالو. هو راجل مقاول، ياك؟ وعنده الشركات، وهاد الشركات شاده القطاعات كلهم، ياك؟ هاد الشيء اللي كاين. او زدت شي حاجة انا يمكن ناقص، انا نسيت اشياء اخرى ناسيها ما تذكرتهاش دابا نظرا للعياء ديالي والصحة ديالي اللي مفقودة الان، وانا بين مصحات دولية وبين امور وامور وامور، سفريات وغيرهم. انا عندي اللائحة ديال داكشي كله، بالحسابات ديالهم، بالدخل ديالهم، كيفاش كيزور، كيدير les surfacturations d'état. surfacturation d'état هذه بوحدها فيها 20 عام، جميع المحاكم التجارية الجاري بها العمل في المساطر القانونية 20 عام. المحروقات عليها 20 عام، faux usage de faux عليها 20 عام. هذه في العالم كله. لو كان كنا في بلاد ماشي الدوله، دو بلاد ديال الحق والقانون وديال المساواة وديال الديمقراطيه، ياك؟ هذا الشيء من اللي عايشين المغرب هو هذا اللي عايشو. كل شيء هو مستحوذ على كل شيء ومراقب كل شيء وكل شيء وكل شيء. فيه الحكومه، فيه النقابه، فيه المنافسه، صندوق هيئة المنافسه، فيه كل شيء. وهذاك الصندوق الجديد ديال جود جود جودي تياخذ منه البوان، 50% د البوطه وكيعطيها للناس، 50 50%. هذه مازال المسائل اللي كنتذكر، اما كاين بزاف عرام ديال المسائل. هذا الشيء كله في يدي غير هو باز كيف تينعس، لان الكذاب والشفار ما كيف تينعس وكيف تيتحاسب مع راسو ما عندوش روح، ليس فيه روح، استغفر الله العظيم. الروح ديالنا الانسانية اللي هي برزخية واللي هي ساميه، من نور الله، من في قبضه الله، ما عندوش هو. كما يقول القران الحق للرسول: ويسالونك عن الروح قل الروح من امر ربي. ما عندوش، ما فيهش الروح. هذا هو.